بقالي فترة براقب سيناريو متكرر بيحصل معايا ومع ناس كتير حواليا. بنقعد بالساعات نكتب خطط عبقرية ونرتب جداول للمستقبل شكلها يفرح، بس أول ما يجي وقت التنفيذ كل ده بيتبخر ونرجع لنقطة الصفر. المأساة مش إننا مش عارفين نعمل إيه، المأساة إننا بقينا مدمنين خطط من غير فعل. لما درست الموقف ده نفسياً اكتشفت حاجة غريبة. عقلك لما بتقعد تخطط وتتخيل النجاح بيفرز هرمون الدوبامين، يعني باختصار مخك بيضحك عليك وبيديك مكافأة وسعادة مزيفة، كأنك حققت الهدف فعلاً لمجرد إنك كتبته على الورق، فبتكتفي بالإحساس ده. وده اللي علم النفس بيسميه التسويف المقنع. انت مش كسلان، انت بس محبوس جوه فخ التفكير. والنتيجة اللي بنعيشها كلنا الخوف من إن الحاجة ما تطلعش كاملة أو خايفين من الغلط، والخوف ده بيخلينا نفضل واقفين في مكاننا. العمر بيعدي والناس اللي بتاخد خطوات عشوائية بتسبقنا، وإحنا لسه بنعدل في الخطة المثالية اللي في الدرج. عشان كده قررت أكسر الدايرة دي. خطوة واحدة حقيقية بنسبة نجاح 50% أحسن بمليون مرة من خطة 100% محبوسة جوه دماغك. ارمي الورق وانزل أرض الواقع النهاردة. شاركوني في التعليقات إيه الخطوة اللي بتفكروا فيها بقالكم كتير وجه الوقت عشان تنفذوها.